ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين अल्लाह कौन करे इनकार तेरी शानादा अल्लाह कौन करे इनकार तेरी शानादा तू है मालिक कल्ला ज़मीन आसमानादा अल्लाह कौन करे इनकार तेरी शानादा रब्बा तू है मखलूक वखरी बनाइए रब्बा तू है मखलूक वखरी बनाइए कोई